وها نحن نرى ولله الحمد والمنة هذه المساجد وهذه المراكز وهذه الجامعات المصادر الإشعاعية في نشر العلم والدعوة إلى الله عز وجل والحرص على جمع كلمة المسلمين. وإن إخوانكم في المملكة العربية السعودية في مكة المكرمة وفي المدينة المنورة ليجلون ويباركون هذه الجهود التي يقوم بها المسلمون في هذه البلاد من حرصهم على التمسك بهويتهم وعلى دينهم وعلى لغتهم العربية وعلى الحرص على جمع كلمة المسلمين ووحدة كلمتهم، وأن نتواصى دائما بأن نكون رجال أمن وخير واستقرار وسلام ومحبة ووئام كما كان أسلافنا الأجيال. ولا ينافي هذا أبدا اعتزاز المسلم بدينه وتمسكه بثوابته وقيمه. إننا بحاجة ماسة على أن نتخلى، إننا بحاجة ماسة عن التخلي عن الأنانيات وعن الفرقة والاختلافات، وأن نعتصم بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وأن نتحاب فيما بيننا ونتواد على الخير، وأن يحرص المسلم على سلامة صدره وقلبه لإخوانه المسلمين، وأن يتسلح بالعلم النافع والعمل الصالح، فتلك بإذن الله أمارة السعادة والخير والتوفيق بإذن الله. والله عز وجل يقول: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وبسنة سيد المرسلين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. وعليكم بجماعة المسلمين فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ في النار. أيها المسلمون، يتطلع العالم اليوم إلى مجتمعات تنعم بالأمن والاستقرار والخير والسلام، وإن المسلمين هم أولى من يحرص على إعلاء هذه الراية، فإنهم رسل هداية للعالمين. البشرية جمعاء والإنسانية كافة تتطلع إلى عدل الإسلام وإلى رحمة الإسلام وإلى اعتزاز المسلمين بحقوق الإنسان أيا كان وإن اختلفوا معه في الدين. وقولوا للناس حسنا، من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. وهذا هو شأن المسلم، في أنه يحيي القلوب بالعقيدة والإيمان بعد توفيق الله عز وجل وبنور العلم النافع والعمل الصالح، وبأن يكون مواطنا صالحا وعضوا فاعلا ناميا منميا للبلاد التي يعيش فيها. هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها، فالناس يعيشون في هذه الحياة للخلافة الراشدة بإذن الله التي تقوم على إعزاز دين الله عز وجل وعلى تحكيم شرع الله سبحانه وعلى التمسك بالأخلاق الحسنة، فديننا دين الشمائل والأخلاق. وإنك لعلى خلق عظيم، فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فواجبنا عباد الله أن نتمسك بديننا، دين الخير والفضائل والبعد عن الشرور والرذائل، وأن يكون المسلمون في كل مكان قائمين بأمر الله عز وجل
منافحين عن دينه، متحلين بالأخلاق الحسنة، يعرفون حقوق الناس جميعا، يحرصون على أداء حق الله عز وجل أولا وقبل كل شيء في عبادته وتوحيده وإخلاص الدين له، وفي حق رسول الله صلى الله عليه وسلم في محبته واتباعه والتمسك بسنته عليه الصلاة والسلام، وحق المسلمين بل وحق غير المسلمين في أن يكون المسلم دائما عضوا فاعلا في الخير في أي وطن يعيش فيه. وإن إخواننا في هذه البلاد، في بلاد الهند وفي هذه الدولة، هم ولله الحمد والمنة ممن يعتزون بإسلامهم ويتمسكون بدينهم ويظهرون شعائره ويحرصون كل الحرص، فهم محل الفخر والاعتزاز والتقدير من المسلمين جميعا، لا سيما إخوانهم في بلاد الحرمين الشريفين. فنسأل الله أن يثبتهم على الحق وعلى الدين القويم، وأن يزيدهم من التمسك والاتحاد، فالاتحاد هو القوة، والاختلاف هو الفرقة وهو الضعف، وهو سبب الهزائم والانتكاسات عبر القرون والتاريخ. وإننا ولله الحمد والمنة ونحن نشهد هذه الجموع المباركة وهذه الجموع التي تحب الإسلام وتحرص عليه لمتفائلون بإذن الله. فالمؤمن دائما يتفاءل مهما كثرت المشكلات، فإنه دائما يتفاءل بنصرة دين الله عز وجل، فلا يعرف اليأس ولا الإحباط إلى نفسه سبيلا. فأسلافكم فتحوا هذه البلاد بحسن التعامل وحسن الشمائل والأخلاق، وأنتم خير خلف لخير سلف، تحملون مشعل الهداية للناس جميعا في هذه البلاد، وتكونون مواطنين صالحين مقيمين في هذه البلاد إقامة كلها الخير وكلها الاستبشار والدعوة إلى الفضائل والتمسك بالقيم والمثل والمبادئ التي جاء بها هذا الدين، بل وجاءت بها الشرائع الإسلامية كلها في نشر الخير والعدل والمحبة والوئام والأمن والاستقرار والسلام والتمسك بالنظام والبعد عن الفوضى والاضطراب. وثقوا بتوفيق الله لكم ونصركم وعزتكم، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير الورى نبينا محمد بن عبد الله كما أمركم بذلك ربكم جل في علاه، فقال تعالى قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعل بفضلك كلمة الحق والدين، اللهم اجمع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم، اللهم ارزقهم المحبة والمودة والوئام، وأبعد عنهم الخلاف والشقاق والنزاع يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم وفق إخواننا في الهند، اللهم وفقهم لما تحب وترضى، اللهم خذ بنواصيهم للبر والتقوى، اللهم ارزقهم التمسك بدينهم والثبات عليه، اللهم اجعلهم إخوة متحابين متوادين على الخير متعاونين يقومون بهذا الدين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، اللهم وفقه وولي عهده ونائبه الثاني واجزهم خير الجزاء على ما قدموا ويقدمون للإسلام والمسلمين، اللهم اجعلهم في صحائف أعمالهم يا حي يا قيوم. اللهم وفق القائمين والمسؤولين في هذه البلاد، اللهم وفقهم لكل خير، اللهم ارزق بلاد الهند الأمن والاستقرار يا ذا الجلال والإكرام، وأبعد عنهم الفوضى والاضطراب، ووفقهم للخير في دينهم ودنياهم يا حي يا قيوم، وفي سائر بلاد المسلمين.
اللهم أنقذ المسجد الأقصى، اللهم أنقذ المسجد الأقصى وكل إخواننا المستضعفين في كل مكان، وانصر إخواننا في كشمير وفي كل مكان يا قوي يا عزيز يا حي يا قيوم، الذين يقومون بدينك ويعزون أولياءك، اللهم انصرهم في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هيئ لأمة الإسلام من أمرها رشدا، اللهم أدم عليهم الأمن والاستقرار، اللهم احفظنا من الفتن، اللهم احفظنا والمسلمين من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم اكفنا شر أعدائنا وأعدائك برحمتك وكرمك وقوتك وقدرتك يا قوي يا عزيز. اللهم اكف المسلمين شرور أعدائهم، اللهم اجعل المسلمين متحابين وإخوة متعاونين متوادين منصورين، اللهم ابعد عنهم الفتن والمحن يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفق إخواننا الحاضرين في هذا المسجد والمتابعين له، اللهم اجعل ذلك من الرباط في سبيلك، واجعل أعمالهم في موازينك، واجزي القائمين على هذا الجامع وهذه الجامعة خير الجزاء على ما قدموا ويقدمون للإسلام والمسلمين، وعلى ما تعبوا في أداء هذه المهمة العظيمة. اللهم فاجعل ذلك في موازين حسناتهم وفي صحائف أعمالهم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى، وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.